السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، خوتي خواتاتي، واش راكم؟ ça va؟ لاباس؟ راكم في محلكم وفي قناتكم، قناة آثاث الثقة. خوتي، رانا متواجدين بجوار مخبر تحليل الدم، حي كركوبة، القليعة، ولاية تيبازا. رانا فاتحين 24 ساعة على 24 ساعة، ورانا نستقبلوا مكالماتكم 24 ساعة على 24 ساعة. خوتي العزاز، بعد ما شفتوا la promotion تاع le salon coquillage اللي كنا دايرينها 16 مليون 800، اللي راكم تشوفوا فيها الان في la vidéo، خوتنا، هذه المرة جبنا لكم promotion جديدة، جبنا لكم le pack تاع le salon coquillage. كيما راكم تشوفوا، le salon coquillage به ب la table basse خوتنا و l'argenterie de coin و les tables gigantes، وزدنا لكم خوتنا، وزدنا لكم bahut خوتنا، زدنا لكم bahut كيما راكم تشوفوا. دوك نتكلموا عليه غير بالعقل، نروحوا نعاودوا نشرحوا لكم le salon، نشرحوا لكم l'argenterie de coin، نشرحوا لكم la table basse، les argenteries، ومن بعد نعاودوا نولوا le bahut. خوتنا، le salon coquillage جبنا لكم في لون جديد وقماش جديد خوتنا، كيما راكم تشوفوا، قماش تاعو بزاف هايل. خويا عبدو، نوري لهم القماش تاعو خوتنا. هذا قماش جديد خوتنا، قماش جديد، خدمة الله يبارك، خدمة ما شاء الله. le salon تاعكم راهو كامل بال antitache، ال matelas في 30، carcasse من الداخل، الهيكل الداخلي تاع le salon راهو كامل en bois rouge، les pieds من تحت خوتنا راهم كامل en bois hêtre. خوتنا، le salon تاعكم متوفر بعده الوان، متوفر بعده الوان. عندكم هذا الباج اللي راهو كيما راكم تشوفوا فيه الان في la vidéo، عندكم beige foncé، عندكم beige clair، عندكم في ال marron، عندكم في ال vert، عندكم في ال bleu، bleu vert. خدمة ما شاء الله خوتنا. عندنا في ال gris، gris souris، كيما راكم تشوفوا خوتنا، حاجة الله يبارك. كذلك القماش تاعكم خوتنا راهو يعني بزاف خشين. رانا نخدموا لكم à partir من 360 حتى ل 460 grammes sur mètre، يعني القماش تاعكم هنا بزاف خشين. خوتنا، le salon بزاف هايل، حاجة ما شاء الله. نزيدو نشرحوا لكم l'argenterie de coin، راهي معاه l'argenterie de coin خوتنا، كامل en bois hêtre كيما راكم تشوفوا، يعني كامل en bois hêtre، ouvrante خوتنا بالمفتاح كيما راكم تشوفوا. لداخل عندكم quatre étagères بالزجاج، خدمة ما شاء الله. même من تحت خوتنا درنا لكم une porte كيما راكم تشوفوا، خدمة الله يبارك. خويا عبدو، خدمة ما شاء الله. هذه راهي كامل en bois hêtre. زيد على هذا جبنا لكم une table basse خوتنا، جبنا لكم table basse كيما راكم تشوفوا. لكم الاختيار في la table basse، دي راهي مصنوعة كامل en bois hêtre. عندنا plusieurs modèles خوتنا، دخلوا الموقع وشوفوها. كذلك خوتنا جبنا لكم tables gigantes خوتنا، كذلك راهم مصنوعين en bois hêtre كيما راكم تشوفوا، خدمة الله يبارك. والحاجة جديدة خوتنا اللي زدناها ضمن ال pack تاع le salon coquillage، زدنا لكم le bahut خوتنا كيما راكم تشوفوا، اللي مصنوع كامل en bois hêtre. ال bahut خوتنا راهو كامل en bois hêtre، l'encadrement تاع المرآة هنا راهو كامل en bois hêtre، الخدمة تاعو بزاف شابه. هنا راهو بال 45 خوتنا، هنا راهو بال 45، هنا بال flammé، خدمة ما شاء الله. قاعدة زجاجيه بال noir. درنا لكم un tiroir هنا ب rail télescopique، ouverture facile. درنا لكم trois portes خوتنا، وحده على اليسار، وحده على اليمين خوتنا كيما راكم تشوفوا ب étagère الداخل، ودرنا لكم وحده في الوسط خوتنا، خدمة الله يبارك. كما قلنا لكم، هذه مصنوعة كامل en bois hêtre، كامل خوتنا en bois hêtre. كيما كنت نقول لكم مقبلات، بعد ما شفتوا la promotion الاولى تاع le pack تاع le salon coquillage اللي راكم تشوفوا فيه الان في la vidéo هنايا خوتنا، هذه المرة جبنا لكم promotion جديده، قماش جديد، وزدنا لكم un bahut خوتنا كيما كنتوا تشوفوا. هذا كامل خوتنا 21 مليون 800، 21 مليون و800، زائد النقل ل 58 ولاية، زاد النقل والتركيب عبر 58 ولايه. باش يعرفوا المتابعين، la promotion الاولى مازالت قائمة خوتنا، la promotion الاولى تاع le salon coquillage اللي يدير 16 مليون 800، اللي راح تدو معاه le salon coquillage، argenterie de coin، une table basse و des tables gigantes. هذا راهو متوفر بالقماش جديد خوتنا، راهو متوفر بالقماش جديد بعد ما خلصنا القماش القديم خوتنا، بعد ما خلصنا القماش الاول جبنا لكم قماش جديد شباب عليه، خدمة ما شاء الله خوتنا. راهي متوفرة ب 16 مليون 800، واليوم درنا لكم promotion جديدة خوتنا اللي زدنا لكم un bahut اللي راهي 21 مليون 800. ما بقى لكم اغتنموا الفرصة خوتنا، وما تنساوش اثاث الثقة دائما في الخدمه، اثاث الثقة دائما وفيه لكم. اللي حاب يحجز، اللي حاب يستفسر، كاين ارقام راهم ظاهرين هنا في الاطار الاحمر، اتصلوا بينا ورانا في الخدمة 24 ساعة على 24 ساعة. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم. خويا عبدو، بارك الله فيك خويا العزيز، سلام.